للكهرباء الوطنية. ابن عمي اسمعني زين. فيك؟ اطردها. شنو؟ اطردها. اطردها مش حلوة ما تفيدك. انا اطردها. اشك حلقي. اطلع عيوني حتى بعد ما اشوفك. احفر لي نذر غلطه من ايدي. شلون تجدين اطردها؟ اطرد الموز واخرج البيتنجان؟ اسمع يا كلي، انت لو عندك ذره من الكرامة كان حسيتي وجودك بيناتنا ثقيل جدا جدا. احترق ابو جمعه. يا سيد وجودك بيناتنا ثقيل جدا جدا. يا ابويا يا يما يا يا اليوم اسوي اضافه جدا جدا. بلاش اعطيك اياها. هسه اتعبها واموتها. ما يلعبها ابن عمي. انا طقها. ما طقينا طقينا ما طقينا. يا من اعطيها مش ابو خلفوني؟ افتح الجنطه ووقفني. كان جنطه بيها فلوس يا خلفي. شنو؟ نسيت فلوسك بالجنطه؟ اي انا شو اسمه ترجع فلوسي في الجنطه. الجنطه ياخذ بالجنطه. اجمع اللي يعطيني عيدي اخذها فلوس الفاتحة اخذها بالجنطه. ترستها الجنطه ترستها ترست. هسه اعطيها واخذ. لا تخلينك انا ليشاني. ليشاني؟ هاي فلوسنا انا وخطيبي. اي فلوسنا انا وخطيبي. هاي شو تسوي؟ طب يا ابو تفجرات. تفجرات؟ جيبها اطلع. زين. ترين. زين. زين. قل لها بردا وسلام.